ما تخيلوش شحال من مرة حتى كنبغي ندير الفيديو وكنعاود نتراجع، لان الفيديو بالفعل قاسي جدا. وليت قلت مع راسي ضروري خصني ندير هذا الفيديو وننشرو، لعل وعسى واحد الفئة كبيرة من المغاربة يفيقوا ويعيقوا ويعرفوا اننا حنا خيرنا ذكر اللي كلاه كينكر، وفقط نركزوا في بلادنا والمشاكل ديال بلادنا. شي حنا المغاربة راه ما خصناش نفكروا في شي واحد بصفة نهائية، لاننا الخير اللي كنديروه دائما كيرجع علينا، والدليل هانتوما كتشوفوه في الفيديو. عرفتي المعنى ديال انك تقلل من اب الروح ديال المغاربة، من الرمز ديال البلاد، من سيدنا، راك كتقلل من المغاربة كاملين. اي بلاد كيهزوها ناسها. راه ملي تنقولوا فلسطين راه ما فيهاش غا غزة، راه فيها بزاف ديال المدن، وحتى شي مدينة ما هضرت. هادوك راهم بايعينها اصلا، باعوها، بقات غير غزة الوحيدة اللي صامده، والصمود ديالها هو اللي خلاها توصل لهذا الشيء هذا. اما اللي باعوا القضية راهم مفطحين وممرحين وعايشين حياتهم عادية.